وكما ما يخفى لهمش باللي احنا رانا في هذه الايامات رانا في الجنوب، ورحنا شفنا الوالد. والله غير يعني سكان الجنوب، خاصة الولاية هذه جديدة، المغير، الجامعة الى مسقط راس الوالد تاعو تامرنا الجديدة، كامل يساندوا فيه، كامل يتمناو له غير الخير، فخورين به كما لازم. باذن الله راح يكون قد هذه المسؤولية اللي ما هي سهلة، parce que راه يمثل المنطقة باكملها، كما يقولوا يشتيوه ويحبوه. باذن الله يعني راح يكون في المستوى ما يخيبهمش، وان شاء الله الفوز للفريق الوطني. ودائما نعاودوها ونقولوها 1 2 3 viva l'Algérie. بارك الله فيكم.